طيب، صباح الخير للجميع. نحن بدنا نكفي نحن وياكم السيري من الدورات اللي هن مثل ما قلت لكم اكزامبل تيب عن الكور تبع البريمير برنسيب والسيكون برنسيب، وهن اكزامبل تيب عن الدورات اللي بدهم يجوا بالامتحانات سواء كان بالفينال او بالكونكور. نحن اخر مره اشتغلنا بالاكزرسيس نيميرو 1، هلا رح نشتغل بالاكزرسيس نيميرو 2 اللي شايفينه قدامنا. بهيدا الاكزرسيس soit une machine thermique utilisant comme fluide de nombre de moles يعني N est égal 0,04 mol d'air assimilé à un gaz parfait diatomique de constante adiabatique gamma égale 1,4. طبعا وعطينا la valeur de R. Cette machine مثل ما شايفين elle fonctionne de la figure ci-contre. طبعا هذه السيكل بتشبه تبعت الاكزرسيس نيميرو 2 بتشبه الاكزرسيس نيميرو 1. طبعا هاي السيكل مثل ما شايفينها اللي كومبوزي دو دو ايزوتيرم A B et C D et deux isocores اللي هن B C وال D A. À l'état A, la pression PA est égale à 15 pascal et la température TA est égale à 300 Kelvin. À l'état C انتبهوا لما برجع بقول مثل المرة الماضية انه التمبيراتور à l'état A يعني التمبيراتور à l'état B لانه هيدا كله ايزوتيرم. بعدين لما قلنا انه le volume à l'état C égale 0,1 le volume à l'état A يعني هي الفوليوم à l'état C، بدنا ننتبه كمان الفوليوم دي سي هو الفوليوم دو B، هو الفوليوم دو B، يعني VB égale VC égale 0,1 fois le volume de A et la température TC est égale à 600 Kelvin. هيدي 600 من هون هي ذاتها la température à l'état D. فإذا هيدي الدوني اللي عندنا اياها، أول شيء calculer les quantités de chaleur QAB, QBC, QCD et QDA échangées par ce gaz au cours d'un cycle. QAB أول شيء نحن مثل ما اتفقنا نحن وياكم دائما إنه بدنا نحدد الترانسفورماسيون من عند الA لعند الB. هيدي ترانسفورماسيون ايزوتير دو غاز، معناتها الQAB بتساوي موان WAB. تعرفوا انتم الدلتا UAB ايجال à 0 يعني WAB plus QAB ايجال à 0. فإذا QAB عم تكون هي بلس NRT log نيبيريان دو في فينال موان في انيسيال. نحن شو عاملين هون بالسوليسيون؟ جبنا الدي دبليو وحطيناها ورجعنا عملنا انتجراسيون وجبنا الاكسبريسيون لمين؟ للترافاي للابي. وبعد ما جبنا الترافاي للابي طلع قدامنا هيدا الترافاي للابي مثل ما شايفين اللي هو موان ان ار تي ا لوج دو في بي سور في ا. بحط الفي بي، ما هي الفي بي ايجال 0,1 في ا، بحط الرابور على بعضهم بيبقى لي 0,1. فاذا بيطلع الترافاي دو ا هي 229,9 جول. C'est un travail positif لأنه هيدي compression. مباشرة برجع بقول QAB المطلوبة égale à moins WAB est égal à moins cette valeur. Pour l'autre chaleur اللي هي هلا اللي بدنا نجيبها QBC. تعرفوا انه البيسي هي عبارة عن transformation isochore يعني NCV دلتا تي. NCV دلتا تي دائما الكيو للايزوكور هي NCV دلتا تي، بين الهلالين الكيو للايزوبار هي NCP دلتا تي. NCP دلتا تي. فاذا هون بنحط كل شيء بقيمته الان والسي في والدلتا تي اللي هي 600 موان 300 ديجري كا بيطلع 249,6 جول. فاذا هاي الكيو بي سي. برجع كمان نفس القصه للكيو سي دي ايجال ا موان دبليو تبعت الا بي هي موان دبليو سي دي. كيو
سي دي هون في غلط، هي موان دبليو سي دي ايجال كانت موان تبعت الترافاي، مع هيدي الموان صارت بلس ان ار تي سي لوج دو في دي سور في سي. فاذا بيطلع عندي هيدي الرابور مثل ما شايفينه هالمره 10 بده يطلع، الفي دي سور في سي بده يطلع 10 لانه قلبنا 1 سور 0.1 هالمره، بدها تطلع 459.8 جول. كمان الكيو دي ا هي ريفرواديسمون ايزوكور مثل ما بتشوفوا على الرسمه. جو رامبلاس شاك تيرم بار سا فالور، بيطلع عندي هيدي الكونتيتي اللي هي موان 249.6 جول. بس للملاحظه هون الكيو بي سي طلعت 249.6 جول، والكيو دي ا هي موان 249.6 جول. فإذا voilà les chaleurs au cours de ces 4 transformations qui forment le cycle. Numéro 2. بقلنا déduire de ces résultats le rendement thermodynamique ρ de ce cycle. بعدين comparer ce rendement à celui que l'on obtiendrait si la machine fonctionne selon le cycle de Carnot. يعني كمان بدي اجيب الرو de Carnot. طيب je compare طبعا. أول شيء الرندement de ce cycle 1 plus ρ هي شو 1 plus la somme des chaleurs positives, la somme des chaleurs négatives sur la somme des chaleurs positives. هلا بلا وجعة راس، كل الشالور قدامي وكل السينيا مبينين قدامهم. الشالور نيجاتيف هي الكيو ا بي والكيو دي ا، شايفينهم؟ هاي الكيو ا بي وهاي الكيو دي ا هودي النيجاتيف، والشالور بوزيتيف صاروا هن الكيو بي سي والكيو سي دي جو رامبلاس. فإذا 1 plus la somme des chaleurs négatives sur la somme des chaleurs positives. وراح شوف اعمل كالكول هون، هيدي بلاها ما إلا زوم، هيدي غلط. راح يطلع عندي هون سي جو رامبلاس chaque terme par sa valeur، راح يطلع عندي rho est égal à 0,32. En pourcentage, je multiplie par 100, ça fait 32%. هلا rho de Carnot مثل ما شايفينها هي 1 moins T minimum على T maximum، مثل ما دايما بنقول 1 moins T minimum. T minimum هي TA، c'est la température la plus proche de l'origine. والT C اللي هي T maximum la température la plus loin de l'origine. les 1 moins 300 sur 600 يعني 50%. شايفين كارنو عطاني على نفس السيكل 50%، بس الرندement de ce cycle quelconque donné par hypothèse هي 32%. Cela veut dire que ρ de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle, طبعا entre les mêmes températures extrêmes du cycle. Entre les mêmes température extrême du cycle. هلا اخر سؤال هذا كيستيون دورة بتصور هذا كيستيون يعني ابليكاسيون ديريكت على كل اللي اشتغلنا. هون calculer la variation de l'entropie delta S AC. طيب انا اذا اطلعت على الرسمي دلتا اس ا سي يعني من الأ هي الأ وهيدي السي، معناتها بدي أقول أنا إنه دلتا اس من الأ للسي بتساوي دلتا اس من الأ للبي بلس دلتا اس بي سي. كمان انتر بارونتيز اللي بده يقول كمان رح يقول صح لما بيقول إنه دلتا اس ا سي إيجال دلتا اس ا دي بلس دلتا اس دي سي. انتبهنا؟ بس يلا بما انه هون الخط شغال من هون معناتها بنمشي بالخط الاسهل، لانه من هون بده يصير غير السينيا لكل الترم اللي عندي اياهم. فاذا دلتا اس ا سي ايجال دلتا اس ا بي بلس دلتا اس بي سي. بيكفي حط كل شيء بقيمته. دلتا اس ا بي على الايزوتيرم
راح يطلع عندي هون بكل بساطة مثل ما قلت لكم هون دلتا اس اي سي قال دلتا اس اي بي بلس دلتا اس بي سي. الدلتا اس اي بي على الايزوتيرم هي كيو اي بي سور تي ا، لا تمبيراتور كوريسبوندونت، بيطلع عندي مثل ما شايفينها موان 0.77 جول بار ديجري ك. كمان على البي سي، البي سي نحن بنعرفها شو هي، دي اس هي دي كيو سور تي، يعني الدلتا اس سي جو باس à l'intégrale égale ان سي في log نيبريان من البي للسي، يعني دي تي سور تي، يعني كأنه عم نقول ان سي في log نيبريان مثل ما شفنا تي سي سور تي بي أو تي سي سور تي بي، بيطلع عندي 0.57 جول بلس 0.57 جول بار ديجري كا. Et par suite, je remplace algébriquement ces valeurs. Delta S AB plus delta S BC, ça fait moins 0,2 joules par degré Kelvin. هذا البروبلم سهل وخفيف. أنا يعني حطيت هذا البروبلم لأنه بدي برهن لكم أنه الرو هي 1 بلس la somme des chaleurs négatives على somme des chaleurs positives، وبدنا نعمل comparaison مع الراندومون دو كارنو. وبدي أقول بكل هذا البروبلم كمان أنه الدلتا اس لأنه الاس est indépendant du chemin suivi، معناتها أنه الدلتا بما صار فيه يدخل من الA للسي، فيه يدخل من الA للبي وبعدين من البي للسي، بعدين من البي للسي، وبعمل calcul à part pour chacune de ces transformations de A vers B, puis de B vers C, et je fais la somme algébrique pour ces deux termes. فإذا هيدا الإكزرسيس نيميرو 2. مثل ما شايفين هول الإكزرسيسات اللي قدامي هن إكزرسيسات دورات. طيب إكزرسيس نيميرو 3 سيسيون 2012 اللي عندي إياه هون بهيدي السيري، طبعا هيدي رسمتي. une mole d'un gaz parfait diatomique، une mole يعني N égale 1، وغاز بارفي دي اتوميك يعني الجاما أنا بتوقع تكون 1,4. subit le cycle des transformations suivantes. De A vers B c'est une détente adiabatique. شايفين وينها؟ De A vers B est une détente adiabatique. وبعدين حسب ما مكتوب من البي للسي، من البي للسي في عندي compression isotherme، ومن السي للأ، من السي للأ في عندي شوفاج ايزوكور. شايفين ليش شوفاج؟ لأنه مثل ما قلت لكم المرة الماضية plus qu'on s'éloigne de l'origine plus la température augmente، مشان هيك صار فينا نقول شوفاج ايزوكور. Bien, donc voilà la série. في عندي 3 transformations، AB adiabatique، BC isotherme، CA هي ايزوكور. Comme donné on donne هاي ال V0 اللي هي 12,5 fois 10-3 متر كوب. ال V0 هي الفوليوم للسي وهي ذات الفوليوم للأ، هاي مسؤوليتي أعرفها. بعدين لما بقول ال P0 هي لمين ال P0؟ البريسيون P0 هي عمليا البريسيون للبوان B. فإذا وهون عندي البوان B عندها P0 و2 V0 و2 V0، وعندي البوان A عندها V0، البوان A عندها V0 وبس هالقد، والسي عندها بوان مثل ما شايفينها بي سي بس عندها نفس الفوليوم هون V0. وكمان في استنتج انه السي عندها لا ميم تمبيراتور دو بي. هلا بنشوف شو قصتها، ليش عندها ميم تمبيراتور دو بي؟ لأنه من البي للسي هو إيزوتيرم. فإذا معي البي 0 والفي 0 معي الار معي الجاما معي التي بي معي لا تمبيراتور دو بوان بي. برجع بقول التمبيراتور للبوان بي هي ذاتها تمبيراتور للبوان سي.
أول سؤال déterminer la température TA et la pression PA du gaz à l'état A. وين هالإتا A؟ هي اللي قدامي. بدي أجيب البريسيون بالأول PA مش هيك؟ بدنا نجيب أول شيء التمبيراتور TA بعدين البريسيون PA. تمبيراتور TA وبعدين بدي أجيب البريسيون PA قديش قيمتها. كتير منيح. طيب أنا هون مثل ما حكينا مرة الماضية le point A se trouve sur l'adiabatique وكمان sur le chauffage isocor. طيب هيدا chauffage isocor إذا بدي استخدمه ما هيدي كمان البي سي مجهولة والبي A مجهولة، عرفنا كيف؟ والتي سي موجودة بس التي A مش موجودة. فإذا في أكثر من انكونو بإكواسيون تبعت البي في ان ار تي. برجع من مين لمين؟ من الA للB. طيب أنا بعرف الفي للA هي طبعا من الA للB أدياباتيك، بس الفي A هي في 0 والفي B هي الدوبل يعني 2 في 0 ومعي البريسيون بي 0 مع الفالور للبريسيون بي 0 وبنفس الوقت أنا بدي من كل هودي بدي التمبيراتور هون. بدي التمبيراتور هون. شو بقول أنا هون؟ بين الA والB بكل بساطة بستخدم الإيكواسيون اللي بعرفها للأدياباتيك اللي هي TA VA جاما موان 1 إيجال TB VB جاما موان 1. ليش إلي مصلحة؟ لأنه كل الترم عندي إياهم كونو à l'exception de TA. شايفين شو عم بعمل هون؟ TA VA جاما موان 1 est égal TB VB جاما موان 1. من وراء هيدي الإكريتور الانكونو هو TA. بعمل كل شيء بقيمته هون التي بي مع إياها وبعمل الرابور في بي سور في A. في بي سور في A هي 2. شايفينها؟ هاي 300.5 وهيدي 2 اللي هي في بي. هيدي الفي بي سور في A à la puissance gamma moins 1. قديش الجاما moins 1؟ يعني 1,4 moins 1 بيبقى لي شو؟ 0,4. فإذا je remplace tous les termes par leur valeur et je trouve que la température au point A est égale 396,7 joules. Voilà donc la température du point A. كمان عم بيقولوا لنا جيبوا لي البريسيون au point A. هلا إذا نحن في طريقة أسهل من هيدي بس للعلم أنا معي التمبيراتور للA ومعي ال V2A شايك معي ال V2A مظبوط معي التمبيراتور للA ومعي ال V2A اللي هي V0 ومعي كمان التمبيراتور للB والتمبيراتور للB هي ذاتها التمبيراتور للA. فإذا بيكفي حط PVNRT لطلع ال PA. بيكفي حط ال PVNRT لطلع ال PA. أنا شو عامل هون؟ مش عامل هاي الطريقة بس هي فيكم تبلشوا فيها من هون. PVNRT بتطلع سهلة كل شيء معي، ولكن أنا عامل هاي الأستيس إنه بين الA والB بين الA والB عم بيكون عندي كمان ترانسفورماسيون أدياباتيك بحط كل الترم بقيمتهم معناتها PA égale à PB multiplié par VB à la puissance gamma sur VA à la puissance gamma. Alors je remplace كمان بيطلع عندي هاي الفالور اللي هي 2,64 fois 10 puissance 5 باسكال. فإذا صاروا هون كل الكوردوني دو بوان A موجودين. كل الكوردونnées du point A موجودين. Et ensuite, je peux passer à la question numéro 2. بالquestion numéro 2 اللي عندي إياه هون calculer en précisant le signe le travail échangé au cours de la transformation A B. هلا نحن عندنا
لنشوف من الA للB، من الA للB من الA للB هي الأدياباتيك. شايك؟ من الA للB هي الأدياباتيك. طب إذا استخدمت الإكسبريسيون للأدياباتيك، يعني شو بصير الترافاي؟ بصير PB VB يعني 2P0 V0 moins PA اللي معي إياها ضرب ال V0 سور جاما موان 1. احنا شفناها بالكور إنه هيدي ترافاي للأدياباتيك من الA للB. فإذا هيدا نحن بدنا نجيب الترافاي دي الأدياباتيك من الA للB. نحن شو عاملينها؟ الحقيقة عندي طريقتين. أول طريقة في كتبت أنا هون أنه من الA للB Q égale à 0 هي DU la variation de l'énergie interne بساوي الترافاي. معناتها صار في عندي je calcule l'expression du travail en se servant de l'expression de l'énergie interne اللي هي NCV delta T. يعني WAB ما هي إلا UAB. ليش؟ لأنه si j'applique le premier principe WAB plus QAB égale delta UAB، بس ما delta UAB égale à 0 يعني WAB égale delta UAB. Je remplace chaque terme par sa valeur et je trouve que ceci est égal à presque 2000 joules، moins 2000 joules. في طريقة اللي قلت لكم عنها أنا، صار في عندي أكثر من طريقة فيكم تسجلوها عندكم، أنه WAB على الرسمي وأنتم بتعملوا لها كالكول ولازم تتأكدوا أنه هي زد. WAB égale PB-VB moins PA-VA sur gamma moins 1. Je répète, WAB égale PB-VB moins PA-VA sur gamma moins 1. بيكفي حط كل شيء بقيمته. الPB هي الP0 مع إياها، والVB هي 2V0 بحط كل شيء بقيمته، والPA جبتها قبل شوي، والV0 كمان مع إياها. فإذا je remplace chaque terme par sa valeur sur gamma moins 1 et ensuite il faut que nous obtenons la même valeur presque égale à 2001 joules، moins 2001 joules. فإذا هون صار في عندي بالحقيقة طريقتين، هيدي WAB اللي هي NCV دلتا تي، أو في عندي WAB بستعمل الفورمول للترافاي للأدياباتيك. كتير منيح. السؤال الثاني، en déduire la quantité de chaleur QCA échangée au cours de la transformation CA. يعني من وراء اللي جبناهم، من وراء WAB جيبوا لنا QCA. أنا بهيك نوع من البروبلم بدخل شيء اسمه الدلتا يو دي سيكل، بدخل شيء اسمه الدلتا يو دي سيكل. هون بقول انه الدلتا يو دي سيكل اللي هي ايجال ا 0. شايك؟ دلتا يو دي سيكل على طول ايجال ا 0 ايجال دلتا يو ا بي بلس دلتا يو بي سي بلس دلتا يو سي ا، وهودي كلهم ايجال ا 0. بعمل ديفلوبمون لإلهم. طبعا الدلتا يو ا بي للادياباتيك، البي سي للايزوتيرم، البي سي دلتا يو للبي سي هي طبعا الايزوتيرم لانه هي ايجال ا 0، ليكو وين هون ايجال ا 0 بلس دلتا يو سي ا. ليكو هون شو انا عملت؟ دلتا يو ا بي ما هي الا بي هي ادياباتيك، اذا ادياباتيك حطيت الدلتا يو ا بي ايجال دبليو ا بي بلس كيو ا بي، الكيو ا بي هي 0. فاذا دلتا يو ا بي ايجال دبليو ا بي. الدلتا يو للبي سي اللي هي على الايزوتيرم، على الايزوتيرم هي شايفينها هون ايجال ا 0. دلتا يو سي ا هي على الايزوكور، يعني معناتها الترافاي كيو دبليو سي ا ايجال ا 0، معناتها دلتا يو سي ا ايجال ا كيو سي ا. فاذا en développant j'obtiens cette
valeur WAB plus QCA est égal à 0. Cela implique QCA est égal à moins WAB. لك وين الAB اللي جبناها قبل شوي؟ moins WAB يعني موان مع هيدي الموان صارت بلس. موان مع هيدي الموان اللي فوق هي بلس. كتير منيح. كمان بال partie C, calculer le travail WBC au cours de la transformation BC. وين الBC؟ من عند الAB للBC، الBC هي تبعت الإيزوتيرم. فإذا la transformation BC et isotherme DW هذول مش ضروري تفوتوا فيهم. أعطوني الفالور ديريكت أنه دلتا أو هي الفالور ديريكت WBC égale à moins NRTB log V de C sur V de B. والN est égal 1 وهيدي الR قدامي 8,32 وهيدي الTB اللي قدامي هون وهيدي اللوج نوبريان de 1 demi 1 demi يعني 0,5. Vous faites ce calcul et vous trouvez est égal WBC est égal 1733 joules. طبعا لازم يكون الترافاي بوزيتيف car c'est une compression. C'est une compression. La dernière question, calculer le rendement de ce cycle. بكل بساطة. شو هو الرندement de ce cycle؟ بكل بساطة بحط كل الترم اللي عندي اياهم. شايفين هون اللي قدامي؟ طيب W du cycle هلا فيكم تحطوها en valeur absolue أو فيكم تحطوا moins لأنه travail du cycle négatif. travail du cycle négatif فإذا بيطلع عندي W مهني 3 ترانسفورماسيون راح يطلع معي travail du cycle. حطوا لي عندكم travail du cycle هو WAB plus WBC plus WCA. WCA قلت عنها هيدي الإيزو كور معناتها صار WAB plus WBC. انتبهنا؟ WAB plus WBC الBC WBC. خليني بس شوف الBC شو قصتها. الBC لازم يطلع عندي ترافاي بوزيتيف. مظبوط. فإذا تعملوا لي الكالكول هون مثل ما أنا عم بحكيكم. WAB تحطوا السيني أنتم كلهم مثل ما هن والW AB والBC الBC هون لازم تكون بلس هون تحطوا السيني للكل أنتم سور لا شالور بوزيتيف. لا شالور بوزيتيف هي تبعت مين؟ تبعت QCA. QCA بيطلع عندي هيدي الإكريتور اللي قدامي من هون. طيب QCA فإذا بعمل الراندمان بيطلع هيدا 0.13. إذا بدكم ما تلتزموا لي أنتم بهيدي الإكريتور عملوا لي ترافاي للسيكل اللي هو WAB plus WBC plus WCA. قلنا الترافاي للCA اتجال على 0. تجمعوا لي هاد اثنين ترافاي دو سيكل مش بالفالور ابسولو. حطوا لي موان ضرب الموان اللي بدها تطلع معكم والكيو بي سي هي الكيو بوزيتيف مثل ما شفناها. كيو بي سي هي الكيو بوزيتيف. بتحطوا كل شيء بإنتول بيطلع عندي 2096 بيطلع الريبونس فينال est égal à 0,13 soit 13%. Soit 13%. Bien. Voilà donc l'exercice numéro 3. Voilà l'exercice numéro 3. شايفين عادة بيجي بالترموديناميك بروبلم في 5 أسئلة. 5 أسئلة يعني بدكم تقولوا من 100 علامة 100 بوان بيطلع على القليل في 20 بوان. هول 20 بوان بالنسبة لكم لازم يكونوا رشا. طيب بهيدا الإكزرسيس اللي قدامي 1 مول N est égal 1 mol d'un gaz parfait
monoatomique وعاطيني الجاما se trouvant à l'état initial اللي هي PAVA وكاتبين هون il reçoit une quantité de chaleur de 6000 joules au cours d'une transformation isochore qui le fait passer à l'état B tel que TB égale 4 fois TA. فإذا il reçoit une quantité de chaleur بس au cours d'une transformation isochore انتبهوا للكلام isochore qui le fait passer de l'état à l'état B يعني de l'état A à l'état B tel que à l'état B sa température sera multipliée par 4 يعني TB égale 4 TA. نحن ما عم نحكي عن سيكل هون ها قدامي هون في ترانسفورماسيون وحده. Calculer la température initiale TA. Calculer la température initiale TA en déduire PA si VA est égal à 0,01 mètre cube. 0,01 mètre cube. طيب température initiale بحي طب هي وين داخل التمبيراتور initiale؟ التمبيراتور initiale هي تبعت التي A والتي بي ايجال 4 فوا تي A. بستعمل الاكسبريسيون تبعت الشالور لمين؟ للترانسفورماسيون ايزوكور اللي لها. طيب اذا بستخدم الشالور اللي لها شو بيصير في عندي؟ طبق الفورمول قدامي لك شو عندي؟ كيو ا بي هي اللي قدامي بتساوي ان هي الان فوا سي في ار سور جاما موان 1 multiplié par TB moins TA. يعني بيطلع عندي 1 fois R sur gamma moins 1. TB هي 4 TA moins TA, ça fait 3 TA. بعمل calcul extrême بموين مع هيدي اللي هون مع هي اللي هون اللي عندي et je trouve que TA est égal 160 degrés K. 160 degrés K. كتير منيح. فإذا en déduire PA si VA بسيطة قصتنا صار بندخل ال PV إيجال NRT يعني PA بيساوي NRTA sur VA والN هي 1. Je remplace donc chaque terme par sa valeur. Je trouve que PA est égal 6,32 fois 10 puissance 5 Pascal. كتير منيح. فإذا l'état A est maintenant bien défini. Sa température est connue, sa pression est connue, بس ما بعرف الفوليوم. لا الفوليوم هيئته مش مبين. هلا نحن فينا بلا مبين ال VA est égal 0,01 mètre cube. طيب question numéro 2. Ce gaz subit une détente adiabatique baissée telle que V de C est égal 8 fois V de B. فإذا من بعد ما عملنا له شوفاج إيزوكور رجع مشي وعمل ديتانت أدياباتيك من البي للسي tel que V de C est égal à 8 VB. أكيد بده يطلع الفوليوم للسي أكبر لأنه c'est une détente. Bien. السؤال هون شو سائلين هون؟ montrer que TA est égal à TC. وبعدين quelle transformation CA complète-t-elle le cycle ABCA. فإذا بالحقيقة هون بدي برهن إنه TC ما هي إلا هيدي الفالور اللي طلعت لي للVA. طيب اللي صار عندي هون أنا إنه بين البي والسي ما هي ديتانت أدياباتيك يعني بستعمل الإكواسيون دو لادياباتيك بين البي والسي هون اللي شايفينها قدامي بين البي والسي تي بي في بي جاما موان 1 تقال تي سي في سي جاما موان 1 معناتها إنه تي سي
يلا هون تي سي إيجال كل هودي قسمي في دو سي على puissance gamma moins 1. Je remplace chaque terme par sa valeur. كل شيء معي هون. كمان بتطلع التي سي مثل الفالور لمين للتي ا كمان طلعت لي 160 ديجري ك. معناتها شوية ترانسفورماسيون اللي بدها تسكر لي السيكل من عند السي للأ، ما الأ والسي على نفس التمبيراتور، يعني مين بيسكر السيكل صار؟ هي تيرم ايزوتيرم لأنه تي سي اتيجال ا تي ا، تي سي égale à TA. هلا calculer la chaleur Q, le travail W et l'énergie interne échangée au cours de chaque transformation du cycle. Au cours de chaque transformation du cycle. كتير منيح. خلوني بلش أول شيء بالترانسفورماسيون إيزوكور اللي عملتها أول شيء. وين هون؟ إيه بالترانسفورماسيون إيزوكور قلنا ال QAB هي le système par hypothèse a reçu معناتها de la chaleur معناتها ال QAB égale plus 6000 جول. WAB égale à 0 ليش؟ لأنه ال AB par hypothèse c'est un chauffage isocore. معناتها دلتا UAB هي WAB plus QAB بجمعهم مع بعضهم بدهم يطلعوا بيان سور 6000 جول. هيدي للترانسفورماسيون ايزوكور AB. تاني مرحلة قالوا لنا بالكور فوق انه le gaz a subi une détente adiabatique. détente adiabatique. كلمة adiabatique معناتها ال QBC égale à 0. J'applique le premier principe معناتها WBC est égal delta UBC. كل delta U بتساوي لي NCV TC moins TB. عم بشوف بالcalcul si je remplace chaque terme par sa valeur, je trouve que ceci est égal à moins 6000 joules. طيب مش الحال لحد هلا. خلصنا أول ترانسفورماسيون AB، رجعنا خلصنا ترانسفورماسيون BC. هلا بدي يرجي لمين؟ للCA. قلنا الCA اللي هي لا ترانسفورماسيون كي كومبليت لو سيكل اللي هي عمليا الإيزوتيرم. WCA moins NRTA log V final يعني ال VA sur V initial لأنه ال V de C. لأنه هو بلش من C لل A. يعني هاي ال V final sur V initial. Je remplace tous les termes car je possède tous les termes. Je les remplace par leur valeur de 768 joules. Voilà donc le travail CA. Ce travail doit être positif du fait que c'est une compression. Le QCA هي ذاتها شو بتكون؟ ما نحن على الإيزوتيرم، يعني على الإيزوتيرم بتساوي شو؟ moins WCA يعني moins 2768 جول. فإذا moins 2768 جول. هيدي الترافاي للسي A، هيدي كيو للسي A الإيزوتيرم. طبعا الدلتا يو للسي A يعني الدلتا يو لكل إيزوتيرم هي عم تكون إيجال à 0. La dernière question maintenant, c'est de calculer le rendement de ce cycle et de le comparer avec le rendement de Carnot comme d'habitude. نفس الأسئلة بس entre les températures extrêmes. Rho du cycle ما هو إلا 1 plus QCA sur QAB. ليه؟ لأنه ال QCA هي ال Q نيجاتيف وال QAB هي ال Q بوزيتيف. لكن ما بدها حزورة هلا.
الشالور كلهم بالسيكل. وين في شالور نيجاتيف ليكوا وين هون؟ ما في غيرها. وين في شالور بوزيتيف دو سيكل هي ذاتها هيدي، ما في غيرها. فإذا je remplace chaque terme par sa valeur en respectant les signes. يعني ال QCA بدها تكون moins 2768 جول etc. sur QAB. Je fais le calcul بيطلع معي 54%. 54%. Bien, فإذا هيدا الرندement de ce cycle. إذا بدي أعمل rendement يعني calcul أو comparaison avec le rendement de Carnot اللي هي 1 moins T minimum اللي هي تبعت التي A sur T maximum اللي هي تبعت التي B. تبعنا التمبيراتور للبي، بعمل الكالكول بشيل 160. 1 moins 1 sur 4 يعني 0,75 يعني soit 75%. شايفين الرندement de ce cycle quelconque est égal 54%، بينما الرندement de Carnot هي 75%. Cela prouve de nouveau que le rendement de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle, mais toujours entre les mêmes températures extrêmes. Entre les mêmes températures extrêmes. Bien. خلونا نكفي. صاروا لاحظين الأعمال يعني صار فينا نقول إنه بتشبه بعضها منيح. يلا. Une mole d'un gaz parfait polyatomique. عاطينكم الجمة ما تحملوا هم. Décrit le cycle suivant. AB détente adiabatique. BC compression isotherme. و CA هي chauffage isocore. CA هي chauffage isocore. On donne VB est égal 8 VA. On donne VB égale 8 VA. وعندي كمان التمبيراتور للبوان A. للبوان A. السؤال هون trouver la température au point B. au point B. طيب ما أنا مشيت من الA للB كيف شكلها؟ مشيت من الA للB على الأدياباتيك. في استعمل شيء تبعولات الأدياباتيك هون، يعني لو قلت PA VA على puissance جمع بيساوي PB VB على puissance جمع. خليني أشوف إذا بتوصل لنتيجة. بلى بس نحن شو استخدمنا؟ بما إنه بدي تمبيراتور في يقول PA VA جمع بيساوي PB VB جمع، وبرجع بعدين بستخرجهم بالبي في ان ار تي بطلع التمبيراتور، او في امشي ديركت بين الا والبي. في عندي ترانسفورماسيون ادياباتيك بستخدم التمبيراتور والفوليوم، يعني تي ا في ا على بويسانس جاما موان 1 ايجال تي بي في بي على بويسانس جاما موان 1. بلاحظ انه الانكونيو هون عندي كله سوا هو لا تمبيراتور او بوين بي. لا تمبيراتور au point B. بعدين calculer la variation d'énergie interne suivant la transformation isotherme BC. بدي بالtransformation isotherme BC. بهيدي الترانسفورماسيون تبعت الإيزوتيرم BC، قول دلتا U BC égale à 0 و delta UCA égale NCV TA moins TC. هون ظاهر في شي كالكول غلط ولا شو قلت أنا؟ calculer la variation d'énergie interne suivant la transformation BC. بسيطة، بدي أول شي للبي سي بعدين للسي A، ما في مشكلة. للبي سي هي إيجال à 0 تبعنا، لأنه البي سي قلت لكم إيزوتيرم. دلتا يو سي A شو ما كانت بحط ان سي في تي فينال موان تي انيسيال، بيطلع هي الفالور. بس أعمل كالكول
وبما انه الدلتا يو دو سيكل égal à 0 يعني دلتا يو AB plus دلتا يو BC plus دلتا يو CA égal à 0 صار عندي الدلتا يو AB بشيل هودي للميل الثانية من الإيجاليتي بيطلع عندي موان 3750 جول. moins 3750 joules. Bien. Quand la question suivante maintenant, en déduire la variation d'énergie interne sur AB. Troisième question. Calculer le travail reçu par le gaz suivant BC. En déduire QAB, QBC et QCA. أول شيء بدي travail reçu suivant la transformation BC. بجيب الترافاي BC مثل ما بعرف بساوي moins NRTB يعني volume final sur le volume initial مع كل الترم je remplace chaque terme par sa valeur. هذه بالنسبة ل WBC. ال QAB نحن بنعرف ان هي شو؟ ادياباتيك بار هيبوتيز. شايفينها فوق AB هي الهيبوتيز بار هيبوتيز هي ديتونت ادياباتيك يعني QAB هي اللي شايفينها هون اتجال A0. والQBC هي moins 2600 جول. ليش moins؟ لانه جبنا نحن الترافاي للبي سي بيطلع 2600 وعلى الايزوتيرم بي سي كيو بي سي ايجال موان دبليو بي سي يعني موان 2600 جول. الكيو سي ا ايجال ا 0 الكيو سي ا ايجال ا 3750 نفس القصه من وراء هيدا الكيو سي ا اللي هي ان سي في جايبينها نحن. طلع شوي هون جايبينها نحن هون الدلتا يو سي ا اللي هي c'est une transformation isocor. دلتا يو سي ا يعني معناتها هي عم تكون كيو سي ا لانه هيدي شايفينها هون دلتا يو سي ا اتجال 3750 جول. هون بدي انتبه انه كيو سي ا اتجال دلتا يو سي ا لانه طبق le premier principe QCA plus WCA بس WCA est égal à 0 égale delta UCA déjà calculé. فإذا جبنا كل الدلتا U اللي بدنا اياهم والchaleur suivant toutes ces transformations. Quatrièmement, calculer delta S BC en déduire sans calcul delta S AC. فإذا أول شيء بدي أجيب الدلتا اس من البي للسي. طب أنا بس لأتذكر إنه عندي من البي للسي شو هي الكمبريسيون؟ هي إيزوتيرم. فإذا بحط أنا عندي أول شيء دلتا اس بي سي بلس دلتا اس سي ا إتجال ا 0 لأنه هو بالأساس دلتا اس ا بي بلس دلتا اس بي سي بلس دلتا اس سي ا إتجال ا 0. بس الدلتا اس ا بي هي من الاساس اتجاه 0 لانه هي ادياباتيك وعلى الادياباتيك دلتا اس اتجاه 0. فاذا بكل بساطه طلع عندي دلتا اس بي سي بلس دلتا اس سي ا ايجال 0 يعني دلتا اس سي ا اتجاه موان دلتا اس بي سي يعني عم تطلع عندي طبعا هون جايبينها موان دلتا اس بي سي موان 17.33. هلا ليش البي سي بتساوي هالقد البي سي؟ لانه هيدي بتساوي كيو سور تي. هيدي بتساوي كيو بس سور تي ليكو لازم انتو تشيلوا منها هيدي التي هون. فاذا هي عمليا موا ان ار لوج في فينال سور في انيسيال. لما تقسموا الكيو دلتا اس هون لازم تكون الكيو هاي الكيو كلها سوا سور تي بي تحت معناتها بدها تطير التي بي. فإذا بيطلع الفالور 17.32. فإذا دلتا اس سي ا اتجال موان دلتا اس بي سي مع هاي الموان اللي فوق صارت بلس 17.33
جول par degré Kelvin. Joule par degré Kelvin. بدي هلا le rendement de ce cycle et je dois le comparer avec celui de Carnot. طبعا هون entre les mêmes températures extrêmes. قدامي هون كل البيلان énergétique مبين. travail du cycle هي 1 plus Q négatif على الكيو بوزيتيف. مين النيجاتيف؟ نيجاتيف عم تكون كيو بي سي والكيو سي ا عم تكون بوزيتيف لانه شوفاج ايزوكور بيطلع 0.3 يعني 30%. Je compare avec celui de Carnot عم بيطلع معي 1 moins T minimum sur T maximum يعني 1 moins بحط المينيموم والماكسيموم بيطلع عندي مثل ما شايفين هون 0.5 soit 50%. Cela prouve de nouveau que le rendement de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle qui fonctionne entre les mêmes températures extrêmes. Entre les mêmes températures extrêmes. أنا راح أترك لكم عدة أسئلة من هون. طبعا ليكوا هيدي الأسئلة هيدي الكيو سي يو يعني كل سؤال مثلا ليكوا هيدا النيميرو 7 اللي هون نيميرو 7 عنده كل هودي الشوا للأجوبة. انتوا عليكم تعملوا الكالكول وتقدموا لنا الريبونس جست. طبعا بهيدي الدورة عليكم وين الحل لها موجود ما في أي مشكلة. الحل لها هي موجودة. كمان هي دورة 2020 هيدا آخر شيء قبل ما وقف لنا الكورونا التعليم. فإذا وصلنا لهون نحن السوليسيون لهيدي هو كمان موجود هون مثل ما شايفينه قدامكم. هون 2 بروبلم وهيدا 3 بروبلم بس هيدا شو كمان 2020 بس هيدا دوزيام سيسيون. شايفين هون عندي من الآ للبي ايزوكور بعدين ديتونت ادياباتيك بعدين من السي للآ ايزوبار. يعني هاي ترانسفورماسيون عمليا ترانسفورماسيون سهلة وتطبيق قواعد والكوريكسيون لها كمان موجود قدامنا هون ما في أي مشكلة. طيب أنا بتمنى لكم يعني بعد ختام هذا الفصل الأول اللي لا شفناكم ولا شفتونا ولكن نحن مشينا أونلاين ما في كان خيار تاني غير الأونلاين لأنه ما في بديل عن الأونلاين إلا أنه نقعد ببيوتنا وما نتعلم. يعني معناتها ضياع سنة من عمرنا وضياع سنة من عمرنا هو شغلي كاتاستروفيك. نحن قدمنا كل اللي عنا بهيدا البروجرام. إن شاء الله بتكونوا أنتوا استفدتوا وتكونوا تأهلتوا لنوصل للإكزامان فينال بأفضل صورة ممكنة. ونحن بنقول لكم أنه هالدورات وهالشغل اللي شفتوه ما رح يتلاقى قدام. يعني إذا أنتوا اشتغلتوهن لهودي نحن ما رح نجيب أصعب منهم ويمكن نجيب أسهل لأنه مثل ما شفنا كل هالدورات اللي أخذتوها وكل هالكور اللي تعلمتوه هو تعلمتوه أونلاين. غيركم اللي سبقكم تعلم بظروف أكثر طبيعية فمنشان هيك نحن طبيعي يعني لما بدنا نجيب الماكسيموم بدنا نجيب مثل هودي بمستواهم. ما رح نصعب الأمور أكثر إن لم يكن في اتجاه لنسهل البروجرام. لكن أنا بتمنى عليكم أنه تدرسوا وتحلوا وكل شيء لما بقلكم هيدي ريبونس مش معناتها تقعدوا تتفرجوا علي وخلص وصلنا ويعطيه العافية وخليه يحل عنا. فلا أنتوا بتمسكوا لي هالورقة والقلم وبتعملوا لي كالكول لكل شغلة قدامكم بوان بار بوان. هيدي أفضل طريقة لتتحسن مستوانا ونكون شوي يعني مرتاحين ونستعد هلأ بعد تقريبا شي أسبوع إذا مش غلطان أسبوع أو 10 أيام لنبلش بالسمستر جديد. يعني أتمنى لكم دائما يعني أنه تنجحوا بحياتكم وتنجحوا بهالوضع اللي نحن فيه
هذا الوضع الصعب اللي بده تضحيات من جميع الجهات، ولكن لازم نستمر لأنه ما في خيار تاني إلا أنه يضيع العام الجامعي، وهذا الشيء ما لازم يحصل معنا أبدا. فمثل ما قلت شدوا همتكم، وإلى اللقاء في السمستر الجاي، وبون شانس à tout le monde.